أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن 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 لا إله إلا الله
سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن
لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين.